السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، اس دن میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی تمام دعائیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا تھا، لیکن افسوس کہ اس میں کیمرے کا چارج ختم ہو گیا، جس کی وجہ سے تقریباً 10 منٹ کی دعائیں رہ گئی اور پھر درود شریف کا جو منزل تھا وہ بھی رہ گیا۔ تو آج میں آپ حضرات کو امام الانبیاء فخر الرسول کے لیے جتنے درود اور سلام احادیث کا اندر آئے ہیں اور جن کا سند کے ساتھ ثبوت موجود ہے، تمام درود شریف وہ میں آپ کے حضور پیش کروں گا۔ سب سے پہلے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات کے لیے پیش کروں گا اور اس کے بعد آپ حضرات کی خدمت میں عرض کروں گا۔ یہ جو درود میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، ان میں سے 2-4 درود کے علاوہ امت مسلمہ کو ان کا علم نہیں ہے، ان درود اور سلاموں کا نہیں پتہ۔ اور اس کے علاوہ جو علماء کرام ہیں، علماء کرام میں سے بھی 100 میں سے تقریباً 10% علماء کو ان درود اور سلام کا پتہ ہے اور اس کے علاوہ کو نہیں پتہ۔ یہ ایک قیمتی خزانہ ہے اور ایک بہت بڑا ذخیرہ آخرت ہے، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفا کا ثبوت ہے کہ آپ یا ان کو غور سے سنیں گے یا یہ ہے کہ دوسروں کو سنائیں گے یا اس کو اپنے گھر میں چلائیں گے تاکہ آپ کے گھروں میں خیر و برکت نازل ہو۔ آپ حضرات کو معلوم ہے، یعنی جتنا بھی ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود اور سلام پڑھنے والے ہوں گے، اتنا ہی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا قرب حاصل ہوگا اور خوشنودی حاصل ہوگی، اور اتنا ہی زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے قریب ہوں گے۔ تو یہ ایک قیمتی خزانہ ہے، اور جس کو میں آپ حضرات کے حضور پیش کرتا ہوں، اور جو دعائیں مجھ سے اس دن رہ گئی تھی اور اس درود و سلام کے بعد وہ دعائیں بھی آپ کے حضور پیش کروں گا، تاکہ یہ دوسری قسط کا اندر جو ہے یہ سارا مجمع جو ہے اکٹھا ہو جائے۔ تو میں ابھی آپ حضرات کے لیے درود اور سلام پیش کر رہا ہوں، اور میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی اس درود اور سلام کو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات اطہر تک پہنچا کر اور میرے لیے اور میرے اہل وعیال اور میرے ناظرین اور پوری امت مسلمہ کے لیے ذخیرہ آخرت بنا دے۔ سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم ترحم علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما ترحمت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم تحنن علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما تحننت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم سلم علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد
كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وأهل بيته وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أنزله المقعد المقرب إنك يوم القيامة اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة اللهم مبعثه مقاما محمودا يغبطه به الأولون والآخرون اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما جعلتها على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأبلغه الوسيلة والدرجة الرفيعة من الجنة اللهم اجعل في المصطفين محبته وفي المقربين مودته وفي الآلين ذكره والسلام عليه ورحمة الله وبركاته اللهم داهي المدهوات وبارئ المسموكات وجبار القلوب على فطرتها شقيها وسعيدها هجعل شرائف صلواتك ونوامي بركاتك ورأفات تهننك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك الخاتم لما سبق والفاتح لما أغلق والمعلن الحق بالحق والدامغ لجيشات الأباطيل كما همل فاطلع بأمرك لطاعتك مستغفرا في مرزاته بغير نقل عن قدم ولا وحي في عزم واعيا لوحيك حافظا لأهدك مازيا على نفاذ أمرك حتى أورى قبسا للقابس آلاء الله تسل بأهله أسبابه به هدية القلوب بعد خوازات الفتن والإسم وأبهج موزهات العالم ومنيرات الإسلام ونائرات الأحكام فهو أمينك المأمون وخازن علمك المخزون وشهيدك يوم الدين وبعيسك بعثة ورسولك بالحق رحمة اللهم افسح له مفسحا في أدنك وأجره مضاعفات الخير من فضلك مهنئات له غير مقدرات من وفورك صوابك المزنون وجزيل آتائك المخزون اللهم عال على بناء البانين بناءه وأكرم مسواه لديك ونزله وأتمم له نوره واجزه من بعاسك له مقبول الشهادة ومرزي المقالة ذا منطق عدل وخطة فصل وهجة وبرهان عظيم اللهم اجعلنا سامعين مطيعين وأولياء مخلصين ورفقاء مصاحبين اللهم أبلغه منا السلام وردد علينا منه السلام اللهم صل على سيدنا محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك وصل على محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه وصل على محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه اللهم صل على محمد حتى لا يبقى من صلواتك شيء وبارك على محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء وسلم على محمد حتى لا يبقى من السلام شيء ورحم محمد حتى لا يبقى من رحمتك شيء جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله اللهم صل على روح محمد في الأرواح وصل على جسد محمد في الأجساد وصل على قبر محمد في القبور إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم ربي وسعديك صلوات الله البر الرحيم
सलवातुल्लाहिल बर्रिर रहीम वल मलाइकतिल मुकर्रबीन वन नबीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदाइ वस्सालिहीन वमा सब्बह लक मिन शैइन या रब्बल आलमीन अला सय्यिदिना मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह खातम मिन नबीय्यीन व सय्यिदिल मुरसलीन इमामिल मुत्तकीन व रसूलि रब्बिल आलमीन अश-शाहिदि वल बशीरिद दाई इलैका बिइज़्निका सिराजिल मुनीर व अलैहिस्सलाम। अल्लाहुम्मा तक़ब्बल शफ़ाअत मुहम्मदिनिल कुबरा व रफ़अ दरजतहुल उलिया व आतिहि सुअलहु फ़िल आख़िरति वल ऊला कमा अतैता इब्राहीम व मूसा। अल्लाहुम्मा इजअल मुहम्मदिन मिन अक्रमी इबादिक अलैका करामतन व मिन अरफ़अहिम इंदका दरजतन व मिन अअज़मिहिम इंदका ख़तरन व मिन अमकनिहिम इंदका शफ़ाअन। अल्लाहुम्मा अत्बिअहु मिन उम्मतिही व ज़ुर्रियतिही मा तक़िर्रु बिही ऐनुहु वज्ज़िहि अन्ना खैर मा जज़ैत नबिय्यन अन उम्मतिही वज्ज़िल अंबिया कुल्लहुम खैरन व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व अस्हाबिही व औलादिही व अहलि बैतिही व ज़ुर्रियतिही व मुहिब्बिही व अतबाइही व अशियाइही व अलिना मअहुम अजमाइन या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन मिलअद दुनिया व मिलअल आखिरा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन मिलअद दुनिया व मिलअल आखिरा व बारिक अला मुहम्मदिन मिलअद दुनिया व मिलअल आखिरा वरहम अला मुहम्मदिन मिलअद दुनिया व मिलअल आखिरा। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका या अल्लाह या रहमान या रहीम या जारल मुस्तजीरीन या अमानल खाइफीन या इमाद मन ला इमाद लह या सनद मन ला सनद लह या ज़ुख्र मन ला ज़ुख्र लह या हिरज़ ज़ुअफ़ा या कंज़ल फ़ुक़रा या अज़ीम अर्रजा या मुनक़िज़ल हल्कान या मुंजियल ग़रकान या मुहसिनु या मुजमिलु या मुनइमु या मुफ़ज़िलु या जब्बारु या मुनीरु अंतल्लज़ी सजदा लका सवादुल लैल व ज़ौउन नहरी व शुअउश शम्स व नूरुल कमर व ख़फ़ीफ़ुश शजर व दवीउल मा। या अल्लाह अंतल्लाहु ला शरीक लक असअलुका अन तुसल्ली अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन फ़िल अव्वलिन वल आख़िरीन व फ़िल मलइल आला इला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा लह। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन सलातन तकूनु लका रिज़ाअन व लिहक़्क़िहि अदाअन व आतिहिल वसीलत वल मक़ामल महमूदल्लज़ी वअदतह वज्ज़िहि अन्ना मा हुवा अहलह वज्ज़िहि अन्ना अफ़ज़ल मा जज़ैत नबिय्यन अन उम्मती व सल्लि अला जमीइ इख़्वानी मिनन नबिय्यीन वस्सालिहीन या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन फ़िल अव्वलिन व सल्लि अला मुहम्मदिन फ़िल आख़िरीन व सल्लि अला मुहम्मदिन फ़िन नबिय्यीन व सल्लि अला मुहम्मदिन फ़िल मुरसलीन व सल्लि अला मुहम्मदिन फ़िल मलइल आला इला यौमिद्दीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन हत्ता तर्ज़ा व सल्लि अला मुहम्मदिन बअदर रिज़ा व सल्लि अला मुहम्मदिन अबदन अबदा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा अमरत बिस्सलाति अलैहि व सल्लि अला मुहम्मदिन कमा अमरत बिस्सलाति अलैहि व सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु अन युसल्ला अलैहि व सल्लि अला मुहम्मदिन कमा अरदत अन युसल्ला अलैहि। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अदद खल्क़िक व सल्लि अला मुहम्मदिन रिज़ा नफ्सिक व सल्लि अला मुहम्मदिन ज़ीनत अर्शिक व सल्लि अला मुहम्मदिन मिदाद कलिमातिक अल्लती ला तनफ़द। अल्लाहुम्मा आति मुहम्मदिनिल वसीलत वल फ़ज़्ल वल फ़ज़ीलत वद दरजतर रफ़ीअ। अल्लाहुम्मा अज़्दिब बुरहानहु व अफ़लिज हुज्जतहु व अबलिग़हु मअमूलहु फ़ी अहलि बैतिही व उम्मतिही। अल्लाहुम्मा इजअल सलवातिक व बरकातिक व रअफ़ातक व रहमतक अला मुहम्मदिन हबीबिक व सफ़ीक व अला अहलि बैतिही अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन बिअफ़ज़लि मा सल्लैत अला अहदिन मिन ख़ल्क़िक व बारिक अला मुहम्मदिन मिस्ल ज़ालिक वरहम मुहम्मदन मिस्ल ज़ालिक। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन फ़िल लैलि इज़ा यग़शा व सल्लि अला मुहम्मदिन फ़िन नहारि इज़ा तजल्ला व सल्लि अला मुहम्मदिन फ़िल आख़िरति वल ऊला। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलाति ताम्मा व बारिक अला मुहम्मदिन बरकति ताम्मा व सल्लि अला व सल्लिम अला मुहम्मदिन सलामत ताम्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन इमामिल खैरि व क़ाइदिल खैरि व रसूलिर रहमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दल आबिदीन व सल्लि अला मुहम्मदिन दहरद दाहिरीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबील उम्मील कुरैशील हाशिमील अबतही तिहामील मक्की साहिब ताज वल हिरावत वल जिहाद वल करामत वल मगनम वल मक़सम व साहिबिल खैर वल मईर साहिब सराया वल अताया
والآيات المعجزات والعلامات الباهرات والمقام المشهود والحوض المورود والشفاعة والسجود لرب المحمود. اللهم صل على محمد بعدل من صلى عليه وصل على محمد بعدل من لم يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أشركت بنوره الظلم. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث رحمة لكل الأمم. اللهم صل على سيدنا محمد المختار للسيادة والرسالة قبل خلق الله والكلام. اللهم صل على سيدنا محمد الموصوف بأفضل الأخلاق والشيم. اللهم صل على سيدنا محمد المخصوص بجوامع الكلم وخواص الحكم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي كان لا تنطق في مجالس الحرم ولا يفزي عمن ظلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي كان إذا مشى تظله الغمامة حيث ما يمم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي انشق له القمر وكلمه الهجر وأقر برسالته والصمم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أثنى عليه رب العزة في سالف القدم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي صلى عليه ربنا في محكم كتابه وأمر أن يصلي عليه ويسلم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه من حلت الدين وما جرت على المذنبين أزيال الكرم وسلم تسليما وشرف وكرم. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره والرحمة للعالمين ظهوره عدد من مزى من خلقك ومن بقي ومن صعد منه ومن شقي صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد صلاة لا غاية له ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وأصحابه كذلك والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وهب لنا اللهم ارزقنا من رزقك الحلال الطيب المبارك ما تسن به وجوهنا عن التعرض إلى أحد من خلقك. اللهم اجعل لنا إليك طريقا سهلا من غير تعب ولا نسب ولا منة ولا تبيا وجنبنا اللهم الحرام حيث كان وأين كان وعند من كان وهل بيننا وبين أهلي واقبض عنا أيديهم واصرف عنا قلوبهم حتى لا نتقلب إلا فيما يرزقك ولا نستعين بنعمتك إلا لا ما تحب يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بأفضل ما سألتك وبأحب أسمائك إليك وأكرمها عليك بما مننت به علينا بمحمد نبينا صلى الله عليه وسلم واستنقذنا به من الضلالة وأمرتنا بالصلاة عليه وجعلت صلاتنا عليه درجة وكفارة ولطفا ومنا من آتائك فادعوك تعظيما لأمرك واتباعا لوصيتك وتنجيزا لموعدك بما يجب لنبينا صلى الله عليه وسلم علينا في أداء حقه قبلنا وأمرت العباد بالصلاة عليه فريضة افترضتها عليهم. فنسألك بجلال وجهك ونور عظمتك أن تصلي أنت وملائكتك على محمد عبدك ورسولك ونبيك وصفيك أفضل ما صليت به على أحد من خلقك إنك حميد مجيد. اللهم رفع درجته وأكرم مقامه وثقل ميزانه وعجل ثوابه وأفلج حجته وأزر ملته وأزع نوره وأدم كرامته من ذريته وأهل بيته ما تقر به عينه وعظمه في النبيين الذين خلوا قبله. اللهم اجعل محمدا أكثر النبيين تبعا وأكثرهم أجرا وأفضلهم كرامة ونورا وأعلاهم درجة وأفصاهم في الجنة منزلا وأزيدهم ثوابا وأقربهم مجلسا وأثبتهم مقاما وأصوبهم كلاما وأنجاهم مسلطا وأوفرهم لديك نصيبا وأقواهم فيما عندك رغبة وأنزلوا في أعلى غرفة الفردوس من الدرجات الأولى. اللهم اجعل محمدا أصدق قائل وأنجى سائل وأول شاف وأفضل مشفع وشفع في أمتي بشفاعة يغبط بها الأولون والآخرون. وإذا ميزت بين عبادك لفضل القضاء فاجعل محمدا في الأصدقين قيلا وفي الأحسن عملا وفي المهديين سبيلا. اللهم اجعل نبينا لنا فردا وحوزه لنا مردا واللهم اشرنا في زمرته واستعملنا بسنته وتوفنا على ملته واجعلنا من حزبه. اللهم اجمع بيننا وبينه كما آمنا به ولم نره. اللهم لا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخلا واجعلنا من رفقاء مع النبيين من أحباء والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم صل على محمد نور الهدى والقائد إلى الخير والداعي إلى الرشد نبي الرحمة وكاشف الغمة وإمام المتقين ورسول رب العالمين كما بلغ رسالاتك وتلا آياتك ونصح لعبادك وأقام حدودك
ووفى بعهودك وأنفذ حكمك وأمر بطاعتك ونهى عن معصيتك ووالى وليك الذي تحب أن تواليه وعاد عدوك الذي تحب أن تواديه. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على جسده في الأجساد وعلى الروح في الأرواح وعلى موقفه في المواقف وعلى مشهده في المشاهد وعلى ذكره إذا ذكر صلاة منا على نبينا. اللهم أبلغه منا السلام كلما ذكر السلام والسلام على النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على ملائكة المقربين وعلى أنبيائك المطهرين وعلى رسلك المرسلين وعلى حملة عرشك أجمعين وعلى جبرائيل وميكائيل وإسرافيل وملك الموت ورضوان ومالك. وصل على الكرام الكاتبين وعلى أهل بيت نبيك صلى الله عليه وسلم أفضل ما أتت أحد من أهل بيوت المرسلين وجزي أصحاب نبيك صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزت أحد من أصحاب المرسلين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات والإخوان الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي الذي آمن بك وبكتابك وآتي أفضل رحمتك وآتيه الشرف على خلق يوم القيامة وجزيه خير الجزاء. والسلام عليه ورحمة الله وبركاته. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. जो उस दिन दुआएं रह गई थी थोड़ी बहुत जो है ना वो भी मुकम्मल करता हूँ, मुख्तसर सी हैं ताकि दुरूद के पढ़ने के बाद दुआ कबूल होती है। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ुक मिन अन उशरिक बिका शैअन व अना आलमु बिही व अस्तगफिरुक लिमा ला आलमु बिही। अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिवजहिकल करीम व बिइस्मिकल अज़ीम मिनल कुफ्रि वल फ़क्र। अल्लाहुम्मा किनी शर्र नफ्सी व अज़िम ली अला अरशद अमरीन। اللهم لا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا تنزع مني سالي ما آتيتني فإنه لا نازل ما آتيت ولا يعصم ذا الجد منك الجد. اللهم إني أسألك غنى الأهل والمولان وأعوذ بك أن يدعو علي رحم قطعتها. اللهم إني أسألك نفسا بك مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك. اللهم إني أعوذ من شر من يمشي على بطني ومن شر من يمشي على رجلي ومن شر من يمشي على أربعين. اللهم إني أعوذ من امرأة تشيبني قبل المشيب وأعوذ من ولد يكون علي وبالا وأعوذ من مال يكون علي عذابا وأعوذ من صاحب خدية إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أفشاها. اللهم إنك تعلم سري وعلانيتي فاقبل معذرتي وتعلم حاجتي فآتني سؤلي وتعلم ما في نفسي فاغفر لي ذنوبي. اللهم إني أسألك إيمانا يباشر قلبي ويقينا صادقا حتى أعلم أنه لا يصيبني إلا ما كتبت لي ورزا بما قسمت لي إنك على كل شيء قدير. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيتك ولك الحمد حمدا دائما لا يريد قائله إلا رزاقا ولك الحمد حمدا عند كل طرفة عين وتنفس كل نفس. اللهم أقبل بقلبي إلى دينك واحفظ من وراء برحمتك. اللهم ثبت أن أذل واهدني أن أضل. اللهم كما هلت بيني وبين قلبي فهل بيني وبين الشيطان وعمله. اللهم ارزقنا من فضلك ولا تحرمنا رزقك وبارك لنا فيما رزقتنا واجعل غناءنا في أنفسنا واجعل رغبتنا فيما عندك. اللهم إنك خلاق عظيم إنك سميع عليم إنك غفور رحيم إنك رب العرش العظيم. اللهم إنك البر الجواد الكريم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني واسترني واجبرني ورفعني واهدني ولا تضلني وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. إليك ربي فحببني وفي نفسي لك ربي فذلني وفي أعين الناس فعزمني ومن سيء الأخلاق فجنبني. اللهم إنك سألتنا من أنفسنا ما لا نملك إلا بك فآتنا منها ما يرزق عنا. اللهم إني أسألك إيمانا دائما وأسألك قلبا خاشعا وأسألك يقينا صادقا وأسألك دينا قيما وأسألك العافية من كل بلية وأسألك دوام العافية وأسألك الشكر على العافية وأسألك الغنى عن الناس. اللهم إني أعوذ من بطر الغنى ومذلة الفقر يا من وعد فوفى وأوعد فعفى اغفر لمن ظلم وعصى يا من يسره طاعتي ولا تضره معصيتي هب لي ما يسرك
واغفر لي ما لا يضرك اللهم إني أعوذ بك من الشك في الحق بعد اليقين وأعوذ بك من الشيطان الرجيم وأعوذ بك من شر يوم الدين اللهم إني أستغفر لما تبت إليك منه ثم عدت فيه وأستغفرك لما أتيتك من نفسي ثم لم أوفي لك به وأستغفرك للنعمة التي تقويت بها على معصيتك وأستغفرك لكل خير أردت به وجهك فخالتني فيما ليس لك اللهم لا تخزني فإنك بي عالم فلا تعذبني فإنك علي قادر اللهم اجعلني ممن توكل عليك فكفيت واستهدك فهديت واستنصرك فنصرت اللهم اجعل وساوس قلبي خشيتك وذكرك واجعل همتي وهوايا فيما تحب وترضى اللهم ابتليتني به من رخاء وشدة فمسكني بسنة الحق وشريعة الإسلام اللهم إني أسألك تمام النعمة في الأشياء كلها والشكر لك عليها حتى ترضى وبعد الرضا الخيرة في جميع ما يكون فيه الخيرة وبجميع ما يسر الأمور كلها لا بمعسورها يا كريم اللهم فالك الإصباح واجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا اقضي عنا الدين وأغني من الفقر وكوني على الجهاد في سبيلك اللهم لك الحمد في بلائك وسنيك إلى خلقك ولك الحمد في بلائك وسنيك إلى أهل بيوتنا ولك الحمد في بلائك وسنيك إلى أنفسنا خاصة ولك الحمد بما هديتنا ولك الحمد بما أكرمتنا ولك الحمد بما استرتنا ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال ولك الحمد بالمعافاة ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت يا أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم وفقني لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى إنك على كل شيء قدير اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اللهم اكفني كل محم من حيث شئت ومن أين شئت حسبي الله لديني حسبي الله لما أهمني وحسبي الله لمن بغى علي حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن كادني بسوني حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله عند الميزان حسبي الله عند الصراط حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم حبب الموت إلى ما يعلم أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رسولك اللهم إنك رب عظيم لا يسعك شيء مما خلقت وأنت ترى ولا ترى وأنت بالمنزل الأعلى وأن لك الآخرة والأولى ولك الممات والمحيا وإليك المنتهى والرجعة نعوذ بك أن نذل ونخزى اللهم إني أسألك صواب الشاكرين ونزل المقربين ومرافقة النبيين ويقين الصديقين وزلة المتقين وإخبات الموقنين حتى توفاني على ذلك يا أرحم الراحمين اللهم إني أسألك بنعمتك السابقة علي وبلائك الحسن الذي ابتليتني به وفضلك الذي فضلت علي أن تدخلنا الجنة بمنك وفضلك ورحمتك اللهم إني أسألك بوجهك الكريم وأمرك العظيم أن تجيرني من النار والكفر والفقر اللهم إني أعوذ من موت الفجاة ومن لغة الحياة ومن السبع ومن الغرق ومن الحرق ومن أن أخر على شيء ومن القتل عند فرار الزهف اللهم إني أسألك إيمانا دائما وهدى قيما وعلما نافعا اللهم لا تجعل لي فاجر عندي نعمة أكافي بها في الدنيا والآخرة اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي خلقي وطيب لي كسبي وقنعني بما رزقتني ولا تذهب طلبي إلى شيء صرفته أني الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله على نفسي وديني بسم الله على أهلي ومالي بسم الله على كل شيء آتاني بسم الله ربي بسم الله خير الأسماء بسم الله رب الأرض وربي والسماء بسم الله رب الأرض والسماء بسم الله الذي لا يضر مع اسمه الداء بسم الله افتتحت وعلى الله توكلنا الله ربي لا أشرك به أحدا أسألك اللهم بخيرك من خيرك الذي لا يؤتي غيرك عز جارك وجل ثناؤك ولا إله أنت اجعلني في عياذك وجوارك من كل سوء من الشيطان الرجيم اللهم إني أستجيرك من جميع كل شيء خلقت وأحترس بك منهن وأقدم بين يدي بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد من أمامي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي ومن تحتي خلقت ربنا فسويت وقدرت ربنا فقضيت وعلى عرشك استويت وأمت بعاهيت فأطعمت فأشبعت فأسقيت فأرويت وحملت في بردك وبحرك على فلكك وعلى دوابك وعلى أنعامك فاجعل لي عندك وليجة واجعل لي عندك زلفى وحسن معاب واجعلني ممن يخاف مقامك ووعيدك ويرجو لقاك واجعلني ممن يتوب إليك توبة نصوحا وأسألك عملا متقبلا وعلما نجيا وسعيا مشكورا وتجارة لن تبور اللهم إني
اللهم إني أشهدك بما شهدت به على نفسك وشهدت به ملائكتك وأنبياءك ومن لم يشهد بما شهدت به فاكتب شهادتي مكان شهادتي أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إني أسألك فكاك ركبتي من النار. اللهم إني على غمرات الموت وسكرات الموت. وآخر الدعوة صلى الله عليه وسلم نبی الإسلام آخر میں یہی دعا فرمایا اللهم اغفر لي ورحمني وألحقني بالرفيق الأعلى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.